السلام عليكم. معاكم طالب مجتبى الخميس، طالب طب في جامعة الملك فيصل. واليوم راح نتكلم عن كحة المدخن، وأيضا راح نتكلم عن مرض السي او بي دي اللي هو متسبب في كحة المدخن. من المشهور عندنا أن اللي يكون كثير التدخين ولا مثلا سنين من ما هو يدخن، تشوف أن كثير الكحة وأيضا البلغم عنده يزيد. هذا يصير لأن الدخان يحتوي على مواد كثيرة ضارة، لا يتحملها الجسم. وهذه المواد الضارة تتجمع على وين؟ على القصيبات الهوائية اللي هم زي الممرات اللي تكون في الرئة. إذا تجمعت تزيد الإفرازات في القصيبات، وأيضا تزيد تسبب التهاب بسيط. ليش تسبب التهاب؟ نحن نشوف مثلا إذا جانا جرح بسيط في اليد ودخل فيه وسخ، يصير بعد فترة زي اللي يزيد حجمه. ليش يزيد حجمه؟ لأن الجسم يتعرف على هذه الأشياء الضارة اللي دخلت، زين، اللي لوثت الجرح، زين، ويحاربها فينتفخ المكان. ونفس الشيء في القصيبات الهوائية، الجسم يتعرف على هذه الأشياء الضارة اللي تجي من الدخان، فيزيد إفرازاته، وأيضا يحاول يحاربها، فزي اللي تنتفخ القصيبات، ويسبب زي الزيادة في الإفرازات، زي ما قلنا إنه تكون الكحة والبلغم يزيد، وأيضا يسبب إيش؟ زي سدة شوي في التنفس. فهنا نعرف إن سبب ضيق التنفس، زين، سبب من أسبابه هو إيش؟ اللي إحنا قلنا إنه هو زيادة في حجم القصيبات، انتفاخ لها. وأيضا سبب ثاني اللي هو الأهم، زين، إنه هو إيش؟ إن الدخان يحتوي على مادة أول أكسيد الكربون، زي اللي تكون ناتجة عن الاحتراقات اللي تكون في السيجارة. فهذه المادة تركب في الدم، زين، وفي مادة الهيموغلوبين تركب يعني في الدم، في مادة الهيموغلوبين الموجودة في الدم ب 250 مرة أقوى من الأكسجين. فتسبب إيش؟ تسبب إنها تأخذ محل الأكسجين، فالجسم يقوم ما يعرف يوصل أكسجين. الحين تكلمنا عن ليش المدخن يسعل بشكل كثير، وأيضا سبب إفرازاته وكثر البلغم. تكلمنا عن ليش المدخن يعني يكون في ضيق تنفس. الحين راح أدخل بشكل أعمق في مرض اللي هو السي او بي دي، زين، بالنسبة للطلاب يعني يصير أكثر احتواء على معلومات أدق وأكثر عمق. أولا، سي او بي دي يرمز إلى كرونيك يعني مزامن وطويل الأمد، زين، obstructive يعني يسد، pulmonary disease يعني مرض رئوي. سي او بي دي غالبا يصير يا في البرونكيولز، زين، ويسبب يا برونكيايتس او اللي هو ازمه، او يكون في الالفيولاس، زين، ويسبب انفزيما. اغلب السي او بي دي، زين، يكون بسبب السموكينج. هذا يعني يقول لك اغلب شيء انه بسبب السموكينج، زين، ويسبب ايش؟ زي ما تكلمنا في عن كحة المدخن، انه هو يسبب اللي هو الانفلاميشن في البرونكيولز، زين، ويسبب انكريس ان سكريشنز، فيصير انسداد. وهل الانسداد فيه له ميزة؟ زين، ميزته انه هو يكون في يعني الواحد هو يتنفس، الرئة تتوسع صح عشان تاخذ هواء، زين، فبس ولكن وهي تطلع الهواء يعني زي اللي تدف فتضغط، فاذا ضغطت راح يصير كونستركشن اكثر، زين، مما يسبب ايش؟ يسبب انحباس الهواء باكثر يعني من الطبيعي اثناء الاكسبريشن. فهذا يطلع لنا شلون؟ يطلع لنا اولا بانه هو اذا مثلا اذا جيت نفس ياخذ بعدين يلا يلا يطلع الهواء اللي داخله، زين، هذا اول شيء. ثاني شيء، زين، اذا عن طريق السماعه الطبيه، زين، راح يطلع لنا صوت يعني لا صوت معين لهذه الحاله، زين، تضيق اللي هو البرونكيولز. ثالث شيء، في اختبار بالسبايروميتر، زين، يقيس اللي هو الفورست اكسبيراتوري فوليوم، زين، اللي هو المقدار اللي انت يعني فورست اللي انت بالقوه تدفعه، زين، اكسبيراتوري اللي تطلعه، فوليوم كميه اللي انت بالقوه تطلعه في ثانيه، زين، فيشوفون كم بالمية، واذا طلع اقل معناته عندك اللي هو سي او بي دي. ثاني نوع يحصل في القصيبات الهوائية البرونكيولز اللي هو الأزمة. زين، الأزمة هي مشابهة كثير مثلا اللي تصير بعد التدخين، اللي هو الانفلاميشن في البرونكيولز، زين، بس الفرق إن هنا في تحسس بزيادة، في الجسم يتحسس على أشياء مفروض ما يتحسس لها، زين، يصير حساس بزيادة، زين. فهذا يخلي اللي هو
يتفاعل مثلا مع الغبار، زي ما تشوفون في ناس مثلا دوم على حسب تتراوح اللي هو مستويات الازمه. ف بعضهم مثلا فصليه تكون بسبب اللي هو بذور في الهواء، يعني مثلا جسم واحد يتحسس له بزياده، فنفس الشيء تسبب اللي هو تضيق في الشعيبات وتظهر اعراض مشابهه يعني. اخر شيء راح نتكلم عنه اليوم اللي هو الانفيزيما. زين، الانفيزيما هي شوي لها شغله شوي معقده. زين، سالفته ايش؟ زين، ان احنا عندنا الحين الفيولس واحده، خلنا على الفيولس واحده، على ساك واحده. زين، هالساك ذي زين بعض الاحيان مثلا بسبه التدخين، بسبه له اكثر من اسباب. زين، بس غالبا يكون اسوسييتد مع التدخين، تكبر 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 تنفقع. زين، اذا مثلا انفقعت راح ايش يصير؟ راح يصير مثلا لها راح تتسكر، صح؟ فاذا تسكرت راح يعني تفقد ايش قابليتها على ايش؟ على انها هي ترجع، قابليتها على الاستيستي، يعني قابليتها ان هي الحين صح في التنفس تصغر بعدين تكبر بعدين تصغر تكبر بعدين تصغر. اذا صار كذا راح تفقد هالخاصيه، يتجمعون واحدة على واحدة على واحدة فيصيرون واجد. فإذا صاروا واجد هذيلي شو المشكلة؟ أن هذيلي الحين ما يقدرون يتحركون، صح؟ بسبة الإصابة اللي صارت لهم. فإذا ما يتحركون ما يقدرون يجددون الهواء اللي فيهم، فما جددوا الهواء ما راح يصيرون فعالين لعملية نقل الأكسجين. الحين تكلمنا عن الانفيزيما اللي تصير بسبب التدخين والأشياء هذيلي. الحين راح نتكلم عن الجينيتك انفيزيما اللي تكون بسبب الألفا 1 انتي تايروبسين ديفيشنسي. اول شيء راح نسوي بريك داون للكلمه. الفا 1 هي بس مجرد يعني اشاره للنوعيه. بعدين عندنا انتي يعني ضد تايروبسين. تايروبسين ما تذكرون تايروبسين؟ تايروبسين هو بروتيز. زين، ماده تكسر البروتين تطلع من البنكرياس، يعني احنا نعرف ان هي ماده تكسر البروتين. ثاني اخر كلمه عندنا في اسم النوع اللي هو الديفيشنسي، يعني عندنا نقص في ماده تمنع ماده ثانيه اللي تكسر البروتين. ايش سالفة هذه المادة؟ ذي هالمادة زين تصنع من الكبد. زين، وتصنع من الكبد بعدين تكون في الدم بشكل عام، وهي تمنع اللي هو آه يعني بروتيز موجود في النيوتروفيلز اسمه الاستيز. الاستيز هذا يكسر مادة الالاستين اللي موجودة بكثرة في الالفيوس، اللي تعطي الالفيوس اللي هو يعني قوتها للانشداد. زين، تعطيها ليوناتها. زين، فش اللي يصير اذا نقصت هالكميه؟ راح تقوم نيوتروفيلز تكسر الالفيولا. انزين يا مجتبى، انت تو قايل هي انتي تايروبسين، والحين تجي تقول لنا البروتيز اللي يطلع من نيوتروفيلز الاستيز، يعني حدد وضعك. زين، هذه المادة اللي هي الانتي تايروبسين هي انتي فور ماني يعني بروتيزز، مو بس تايروبسين، الاستيز في انواع كثيره. زين، فهذه الماده تكون يعني انهبيتوري حق يعني جميع او اغلب انواع البروتيزز. وبهذا يكون خلصنا حلقتنا اليوم. ان شاء الله انكم استفدتوا واستمتعتوا وتعلمتوا، ويعطيكم العافيه على متابعتكم. واللي كمل للحين انت بطل، انت تستطيع. زين، وان شاء الله ان احنا نفيدكم اكثر في المستقبل.